كنا عم نمزح معك ولو شو بك يا خيي؟ خلص الشحن. ليش؟ خلص خلينا هيك. ممتاز هيك. يلا يلا ready. سارة جيبي لي الوصلة تبع الشحن الإضاءة. بس والله حلو. يلا كملي بيسو. hi حبايبي، كيفكم؟ اليوم انا وخطيبي شو بدنا نسوي؟ اليوم بدنا نسوي بدنا نعمل تيك توك بس غريب شوي. okay، يعني تيك توك بخوف. جاهز لتكون بتخوف؟ بدك تخوفيني؟ yes، ما بدي خوفك، انت بدك تخوف الناس. انا فكرت بدك تخوفيني. وانا كمان حسوي نفس الشيء، بس قررت اول شيء اسوي لك إلك. انت مرعبة الناس. so حجيب يلا. هلا استوعبت. الله، شكرا على تمدحني. عفوا. يا جماعة قررت اجيب البلاشر واحط هون، اعمل لك سواد تحت عينك واحط دم نازل. ايه. واخربط وجهك. استنى. حلو، تخربطي وجهي. كيفكم متابعين بيسو، شو الاخبار؟ يلا نشوف شو حتسوي. طبعا جبت كل ال blushers اللي عندي. هون كمان. وهون كمان في، بس هذول كبار كتير، ما I think ما حنستعملهم. حنستعمل okay حنستعمل، لا ما بدنا هدول، بدنا عندي غيرهم سوسو. هاي لا هدول. لا غير هدول جداد، عندي جداد انا بتذكر. هدول. نقاش عائلي. لا هدول لا. نقاش حاد بين سارة وبيسو هلا. yes. ما عليكم. ليكو guys مجهزة، استنى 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 أورجيكم. شوفوا مجهزة العدة عشان نعمل. طبعا كنت عم لكم يا جماعة أنا ما عندي كتير خبرة بميك اب الرعب، بس بنجرب. شو ورانا، وراك شي؟ لا جربي بوجهي عادي. لا ما هو بينمسح ميك اب. ما عندي غيرهم سوسو. طب شيلي لي اللي هون، في هون وحدة بيضة. اي شو عم بتسوي؟ okay مبدئيا شو حنسوي؟ شو؟ حنخربط وجهك. حنسوي والله خربط وجهك اذا بيصير له شيء. حناخد dark colors اول شي ونحطهم تحت العيون. هدول؟ ايه بدك تجيبي هاي كلها، كلها هاي، ما تحط تستعملي منهم. لتعملني جوكر ولا شو؟ لا لا مو جوكر، رح اعملك criminal. الله يستر، بسم الله. ادعي لنا سارة. حناخذ اللون ازرق ادعي لنا على سارة. ازرق. ارفع لي عينك عن شو؟ لفوق. عن هدول كمان. حنسوي مكياج. حنسوي ازرق تحت عينك، انك انت شو مولعها. شو؟ يا باطل يا باطل، والله ما عاش اذا تصير هيك عيني، والله ما عاش. والله ما عاش. اوف اوف يا ماما. بتعرفي بيسو ياما هيك مسوي بالمدارس مع الاولاد انا. شو عامل؟ هيك عامل بعيونه. لا. والله. بتمزح. تركيا. ياما ياما مفصول من المدارس. بتمزح صح؟ والله ورجعان. يا لطيف شلون هيك؟ ايوه هي هي هي. لا مو هي هي، ايوه هي. تعال. okay حطينا مبدئيا اللون، بعدين بناخذ لون فاتح كتير، لون طبيعي فاتح، وبعدين شو okay اخذنا لون فاتح وبعدين بندمج الاطراف، يعني هيك شايفين، مشان ما يكون fake او يبين over. ليه على الكاميرا عم يطلع غير؟ على الواقع ظابط صح؟ صح؟ انا ما بعرف لسه النتيجة كيف حتكون. okay هيك حنخفف اللون بلون فاتح كده عشان يندمج مع وشك. ارفع عينك لفوق. okay حنعمل، شايف هيك؟ شو؟ wow. شو؟ غمض عينك. استنى احط لك من هون شوي غامق، بعدين نسوي هيك. اشوف. شو رأيك؟ والله ممتاز كبداية. كبداية. شو قصدك كبداية؟ ولا مرة أنا بسوي هيك. شوف قرب قرب. سارة جيبي لي الشاحن. ايوه شيء خفيف اول شيء على العين، بعدين حناخد شو؟ شنو؟ حناخد أيوة. شو؟ احكي شو؟ شو؟ اسألني. شو بدنا ناخذ بيسان؟ هلا حناخد الاحمر. جاهز للون الاحمر؟ وين بدك تحطيه؟ حنحط العكس، حنعمل هون على راسك. يا باطل. شو الهاي؟ يا باطل يا باطل يا باطل. هاي محمود، هاي موبايل. هذا مال انا. لا جيبي لي شاحن، هذا الاضاءة. خلص شحناني. ايه. سارة يا باطل، شوف شو يسوي فيها، يعلم علي. ليش يعني؟ سؤال محمود، هلا ليه بيقولوا اذا حدا ضرب حدا علم علي، مدري شو بيقولوا؟ ليه؟ يعني اذا قصدك شاب ضرب شاب؟ آه. كيف افهمك؟ يعني اللي بياكل قتله في فهميني كيف؟ يعني ليش بيقولوا هذا علم عليه؟ علم عليه. إيه يعني بيكون لعن وجهه. يعني يعني هيك مسك وجهه واكله. يعني كسر راسه بالسوري. ايه، فبيقولوا علم عليك. يعني هلا مثلا اذا كسرت راس حدا بيقولوا علمت عليه. ايه ايه فهمت. عنا بالسوري هيك. ايه فهمت فهمت. يعني لا هيك انت عم تعلمي علي. ايه. بس بالقلم انت عم تعلمي علي. شخصنة. حبيبي ليش هيك شخصنتها للقصة؟ ليك هي مبينة بوكس بوكس على الآخر، يعني هلا ضربتك بوكس. لا مو أصفر. الله ينور الله ينور على وجهك يا سارة. حط أغاني بيسو؟ لا ما بدنا أغاني، بدي ركز بعد إذنك. يا سبب فرحتي. كذا هيك أحلى صح؟ بين أوضح. شايفين؟ بس بدنا بس نخفف كثير هيك. كتير؟ والله خففها شوي الإضاءة. ها حودة، خففها شوي. أيوة. حعملها 80. كده. يلا. okay. يابا هلا إذا أهلي بيشوفوا ال story بيقولوا مين هيك عمل بمحمود؟ بفكروا مشكلة. okay guys، عملت له اسود تحت عينه هاي، رح اعمل له نفس الشيء تحت عينه هاي بعدين. هلا عم احط له شوية احمر هون، ورح احط لك احمر بتعرف وين؟ وين؟ تحت عينك بالضبط. هيك تحت الشفة بتحطي بيسو؟ لا، علي علي. لا انا مو هيك بحط تحت الشفة، علي فطلع فوق. قرب. الله عليك الله عليك، ارجع. الله عليك. علي شو رأيك؟ فنانة ولا مو فنانة؟ مافيا مافيا مافيا. من جواني يا صافية صافية صافية. ياه. ايه انت شديني حبيبتي، شديني. بحبك. وانا بحبك. I love you. I love you too. I love you كتير. I love. خليني أعرف أعمل makeup babe حبيبي. يلا كمل. هذا اسمه ميك اب سينمائي، فهمتوا علي؟ بس هي كأنها over يعني، عم حس ولا لا؟ مين؟ هاي الحمرا هون. لا عادي عادي. عادية؟ عادي. حلوة مبينة طبيعية. اي رجلي. سلامتك. تعال اعطيني اياها حتى اعمل لها شغلة كذا، ادمجها اكتر واكتر واكتر حتى يصير الامور تمام. وراح احط لك، راح ازود لك الاحمر من هون. okay. تعرف شو لازم ياخدوني عوين؟ وين؟ لازم ياخدوني على الافلام الاكشن وهيك اعمل لهم ميك اب. ايوه. okay سلكولي، ما بعرف شو عم خبص، بس قرب ورجيها. شو please. wow عن جد حلو. رح بتعرف شو رح اسوي؟ مبين مكسيكي. تعال تعال تعال، شو رح اسوي؟ ايش هاي؟ نازل نازل دم من هون. لا ارفعي شوي كمان. لا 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 والله والله. لا لا تخرب الدنيا babe. انا بلشت اشخصنها. اوه لا يا بيسان، لا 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 والله انا عصبت. ليه؟ نفسي اضرب حدا. اضربني. لا، اللي بيضرب بنت مو رجال على فكرة. ها عن جد؟ اه والله. اكيد. يا عمري انت اميرتي، وين وين اضربك يا روحي؟ اذا ايد بتنمد عليكي تنكسر، نرميها لوين؟ الكلاب. حس حالي بمسلسل سوري انا. تعال اعطيني عينك الثانية، ارفع لفوق. بدي كتر على فكرة، راح الازرق شوي، بدي كتر لك اكثر. هلا اسفة اسفة، فات بعينك؟ لا. اسفة. بتعرف شو رح اسوي لك كمان؟ شو؟ استنى روح، اجتني هلا هلا الفكرة. امسك هاي، امسك هدول. حاسس مدرسة والله يا بيسان. لا من رصاص. والله ريحة مدرسة شمي. ايه والله. عن جد بتعرفي هاي الريحة؟ ايه طبعا. وال شم. Sorry يعني. لا كثير قربت. ايوه guys، قلم اسود ححطه جوا العين. طب تعالي حبيبتي مش مبينة. ايه قلم اسود guys رح احطه جوا العين. هلا رح تتعذب شوي معنا. يا بس هلا بعدها. Okay بعرف بعرف بعرف. ياي كحلتك. كحلتك شوف، والله انه حلو عليك. ياي هيك حسيت حالي شخصيتي كثير عصبية هلا، نفسي ادخل مشكلة ما بعرف. شفت؟ قلت لك ال make up بياخذ دور بيعطي. ايه يعني اللي عاملين فيها الزلمة اللي بيعمل هذا الزلمة بيكون حاط make up. لا شو دخله؟ لا عم اقول لك ال make up بتغير من نفسية. يعني البنت لما تعمل make up بيقولوا مشان العالم تشوفها حلوة، وهي بدون حلوة بدون make up. وهي بس المشكلة انت يعني الله خالق فيكي make up طبيعي، شلون؟ الحمد لله ما شاء الله عليك، الله يحرسك. دقوا على الخشب. عيونك. دقوا على الخشب. لا بدك تفتح. Okay شايف؟ شو بك؟ غريب المنظر. تعال ارفع لي عينك لفوق. هيك. هلا حادمجهم تحت عينك، يعني ما رح يضلوا هيك، ورح ارجع ازود لك الازرق. ارفع عينك. لا بدك ترفع لي عينك. ايوه. Okay يا جماعة، اسمع هلا بس خلص، بس نخلص بدنا ناخذ reaction ماما. Okay على الموضوع. Done؟ Done. جاهز؟ جاهز. انا خلصت؟ بس لا استنى، حسيت انه هون لا بدي ازود لك الازرق، بس عم اقول لك انه حاسه اللي هون عند انفك كتير كتار، صح؟ ولا لا عادي؟ ما بعرف انت كيف تشوفي. خففهم ولا شو؟ انا ما بعرف، بحس عادي ولا خفف شوي؟ لا خليهم عادي شايبينه بالكاميرا. Okay guys يلا جبنا العيد. بس رح ناخذ، نرجع هيدا اللون، نرجع نحطه هون، نعلم اكتر هيك هيك. هاد بوكسي ولا مش نايم كتير؟ عن جد عن جد شو؟ ما بعرف. شو؟ شو؟ شو احكي؟ والله خطيرة يا بيسو، والله تمزح. خطيرة عن جد. جد والله ولا بتجاملني؟ عن جد قوية بالرسم ترى. اسمعوا، بيسان فتحت دفتر إلها، عندها موهبة الرسم كثير قوية عن جد. شفتوا؟ فشفت رسم كثير شغلات حلوة، بترسم قلب ووردة، عن جد شي wow. برسم عين. صح، شفت العين كمان. Guys، انا انسانة متعددة المواهب، صح ولا؟ صح. يعني شوفوا هاي اسمعوا، اي وحدة عيني واي وحدة عين بيسان، احزروا الفوق لمين والتحت لمين. حكينا صح؟ اللي بيتذكر يلا. الفوق رقم 1 والاثنين رقم أو ايش 2 والتحت رقم 2، يلا احزروا. استنى اورجيها. اللي فوق رقم 1، تحت رقم 2، اياها عيني واياها عين محمود. يلا احزروا. شوفوا guys، الاطراف عيوننا نفس اللون، شايفين الاطراف نفس اللون بالضبط، سبحان الله، بس اللي بالنص هو اللي بيختلف. بتعرف هالشي او لا؟ ما شاء انه انا الله. وياك نفس اللون العيون. بتعرفي اني انا بشبهك؟ بعرف. Okay تقريبا خلصنا. حاعمل له هاي العين نفس هاي العين و that's it، بنكون خلصنا. شو رايك حودا؟ شبك؟ بسم الله. هاي شو جوزة، جوزة شو بسموها؟ ما بعرف، هاي كريستيانو عنده منها. لك شو؟ اي اي اخ، رجلي رجلي ضربت بحفة الهي. Okay. Okay يلا، ولا صوت ولا كلمة، عمول make up وانت وساكت، صح؟ انت أنا؟ وساكت. شو قصدك؟ يلا. قصدي انا ما احكي ولا شيء. ايه بحط لك make up ويا تقول لي ايه يا تقول لي لا. ها هي يعني شوف، لو على الثنتين معناها انت مو نايم كثير، مو نايم ابدا من سنة. شو هاد؟ اذا على عين واحدة اكل بوكس. لا انت البوكس هون ليك. والله يخسي ويعقب. انت دمرتيني. شو هاد؟ شو سويتي بوجهي؟ يعني شبر ونص، شو سويتي بوجهي؟ شو؟ والله make up، والله ما سويت شيء. اذيتك انا يا عمري؟ ما باذيك مستحيل. ما في اطيب من قلبك يا عمري. الله، شو هالشعرات الحلوة. عيونك الحلوة كده. بدي اعمل لك شغلة. شو؟ Okay guys، حاعمل شغلة يا محمود. حلوة هاي. حبيبي يا ايه نصيبي انا. استنى، بدي استنى استنى، هلا اجاني الالهام. روق. والله هاي باحلام العصر. والله باحلام العصر. لك لا لا تشيلهم، لا تعصب حبيبي. ها تعال كده. Wow. شو رأيك؟ Wow. عن جد والله والله. هلا شيل المزح واحكي جد. عن جد احكي لك الصراحة. ايه كأنك كسرتي وجهي. هون استنى رح احط شوية احمر. يعني عن جد احكي لك الصراحة شوهتي وجهي. انا شوهتك؟ لا بالعكس، يعني شوهتيني. شو شوهتك؟ شو هاد؟ مستحيل اشوهك. بالرسم يا عمري. ايه بالرسم شوهتك. انا فكرت حاستعمل اللي يوصل معانا لهون، اللي عم يشاهد، نحبكم. عم تخربطني ها. ياب عن جد عصبت بيسو، عن جد والله عصبت. شو؟ إيه، عن جد. وين؟ وين؟ شو سويتي؟ شوفوا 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 هال criminal يقبرني. بعيد الشر. ماما I'm in love with a criminal. شو بسم الله، عن جد بتخوف محمود. لا ماما ماما بخوف. لا بالله عليك، برحمة أبوك يا محمود خوفتني. بطلت بدي أغمرك ولا أقرب عليك، بطلت بدي أقرب عليك ولا أغمرك، بطلت بدي أقرب عليك ولا أغمرك. أنا خطيبتك بيسان. محمود محمود أنا يا ماما والله بتخوف محمود، please حبيبي حبيبي الله يخليك والله رايحة bye bye bye. ماما اسوي فيها مقلب. والله بخوف محمود. babe سارة تعي تعي معي. سارة بخوف محمود. والله كثير بخوف. ليه عملت هيك يعني؟ تعي سارة خليني معي. ولا كثير بخوف. كثير بخوف. تعي تعي معي. babe لا تعمل هيك حبيبي. كيري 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 كيري. رح ازعل منك والله العظيم، بزعل منك، عم بحلف عم بحلف اذا هلا ما غمرتني اقسم بالله بزعل منك، عم بقسم بالله. يا محمود رجع خطيبي خطيبي. لا والله العظيم. okay ماما ماما سارة كم من 10 هال make up؟ وكثير والله بجد. شوفك يا عمري كثير بخوف. بوم. خبي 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 خبي. ماما تعي تعي بسرعة قيمي make up محمود. تعي. ما شافت شيء. شو عم تضحك علي؟ أقوم أرعبة؟ ها؟ أقوم أرعبة؟ لا لا حرام، هلا بس تجي. أروح؟ لا لا ماما تعي بالله تعي. ليه ما بدها تجي؟ ماما عم تقول 10. هلا دور ال make up تبعي لسه. ماما شو عم تحكي؟ والله العظيم خفت. عليك وقفنا التصوير عم صارت تقول والله خفت. طب يعني بتعرفي مقلب شو؟ والله كيف خاف خفتي؟ لانه هيك صرت تعمل انت. يا عمري شو هيك؟ لا خوفتني والله العظيم. لا بيسام متعودة هيك على طول هيك. ايه يا عاملني طيبة بطيبة واحساس يا ماما. ماما اسمعوا عن جد بال story اللي قبله صاحت صوت، حسيت حالي عم بحضر فيلم Netflix والله. انا هيك عملت معها. يا ماما حب حب السناب كله عم يستناكي، بدك تعطيني تقييمك على الهاد. ليش ايديك صغار انت ها؟ يلا طلعنا يلا. خبي خبي. جاهزة؟ ايه. 1 2. شو رأيك؟ الله مين ضربك؟ أنا. والله بنتك علمت علي. بس عزب شو بالقلم. والله شلون ماما؟ wow رهيب. شو بدكم تعملوا ليه؟ بدنا نعمل تيك توك هاي بتخوف. حلوة ولا لا؟ هيك هيك جد؟ هيك بدنا نطلع حب. بس كثير كترتي له صح؟ لا حلو. بسم الله ليه هيك حتحول عينك؟ سارة عم بتخاف. ما بتخوفني. ما بتخوفني شو ما عمل. لك انا بخوف بلد. ماما شو لك الحب حب. Make up؟ لا خلي محمود يعمل لك. دولة لا، ما حكومة. حيعرف. انا ما بعرف عن جد. ليش ما بتعرف؟ ماما مثل ما عملت لك بتعمل لها. شو بيعرفوا؟ والله صعبة يا حب. لك على اساس هي يعني مبدعة تخبيص. والله بنتك فنانة رسامة. انا فنانة ليكي. Okay. طب بساعدك يلا. يلا قوم. دا دوم دا دوم دا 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 دوم دا دوم دا دا. يلا قوم. ما اسمع، اسمع. ما.